بسم الله الرحمن الرحيم. انا محمد الساكن. النهارده هنعمل تريد على لعبه كوين ثرو سيرفر فن. الاول هفتح الام بوت. طبعا في فيديو قبل كده بشرح فيه ازاي نشغل الام بوت صح، ونحل المشكله بتاعه الام بوت والبرامج اللازمه عشان تشغيل الام بوت. هتلاقوا الفيديو على القناه في اللينك تحت. فانا دلوقتي هفتح الام بوت. دلوقتي انا فتحت 2 كاركتر. اول كاركتر ده التريدر او التاجر، وتاني كاركتر الهانتر. هنعرفهم ازاي؟ هنعرفهم بكذا طريقة او طريقتين. اول طريقة ان الهانتر بيكون عليه علامة زرقاء كده، لكن التريدر او التاجر بيكون عليه علامة خضراء. تاني طريقة هنتك على السي من الكيبورد. هتفتح لنا، هنلاقي هنا جوب ليفل. قدام جوب ليفل هتلاقي هانتر ليدر، لكن عند التريدر هتفتح السي هتلاقي جوب ليفل جريت ميرشنت، يعني تاجر عظيم او تاجر كبير. طيب ازاي ان احنا نسجل اصلا، او المكان او اللبس بنجيبه منين اصلا؟ اولا ده الهانتر. علشان نسجل في الهانتر بتيجي هنا، طبعا انا مسجل فما ينفعش تسجل تاني، لكن بنيجي عند الراجل ده في سمر كان، بنيجي هنا نلاقي خيار من الخيارات دي بيسمح لك ان انت تسجل الهانتر جوب. نسجل باي اسم عادي. طيب ليه افتح كاركتر هانتر وكاركتر تريدر؟ طبعا انا كده كده مثلا لو انا عايز اعمل التريد لوحدي انا من غير ما ادخل ناس معايا، فانا بفتح الكاركتر التريد علشان تكون هي اللي ماسكه التجاره، والكاركتر الهانتر هي اللي تحميها. فانا دلوقتي هروح بالكاركتر التريد. طبعا هنا في سيف. السيف بيقتل الهانتر والتريد. ما بيكسبش حاجة لما يقتلهم، لكن هو بيحب ان هو يرخم عليهم يعني. فانت لازم لما تيجي تعمل تريد تحاول ان انت ما تخليش اي سيف او اي حرامي، يعني معناها حرامي، متحاولش ان اي سيف يشوفك. بعد كده هروح في المكان ده، انا مستخبي عشان السيف. هركب الوايت اليفنت. بجيبه منين؟ بالنسبة للعبة كوين ثرو بروح عند F10، بضغط F10 او ايتم ميل تحت هنا. يس. بروح عند بيت. بعد كده بروح عند ترانس، واختار اي واحد من الاتنين، بافالو او وايت انيمال او وايت اليفنت، واقوم جاي متك عليه كليك يمين، اركبه واتك على الراجل سبيشال تريدر ده، واقول له ان انا عايز اشتري اي ايتم من دول. باجي عند السهم ده بختار 5 ستارز واعمل كونفيرم. بعد كده هروح على البوت، الاسم اللي انا فاتح بيه كاركتر التريد لازم يكون معايا اتش بي زي ده كده للتريد. بعد كده هروح عند البروتكشن، هروح عند البي، اعلم على كل ده 50 59 واعمل سيف. ده بيعمل اوتو ريكفري للاتش بي بتاع التريد لوحده. دي مهمة جدا، لازم ان انا اعملها طبعا. طبعا طالما انا فاتح الكاركترين على ام بوت، او بالاخص الكاركتر التريد ان انا فاتحها على ام بوت، فاروح عند الام بوت بتاع الكاركتر الخاص بالتريد، واروح عند اريا. الصفر سنتر اكس هشيله، سنتر واي هشيل الصفر برضو، واروح عند ووك سكريبت. عندي 3 نقط قدام ووك سكريبت، فانا مش عايز افضل ماشي بالتريد، لان انا فاتح 2 كاركتر طبعا، فمش هفضل او مش هكون فايق ان انا امشي التريد واعمل اتاك بالكاركتر الهانتر. فهروح عند الام بوت، عند ووك سكريبت زي ما قلنا. هختار قدام ال3 نقط دول سكريبت، السكريبت بتاع التريد اللي هو ده. هشيل ده تاني واشيل ده تاني
انا لسه ما عملتش سيف ولا عملت تشغيل ولا عملت حاجه. فايده الووك سكريبت ده انا اتكلمت عليه قبل كده في فيديو ازاي نعمل ووك سكريبت، في الفيديو اللي اللينك تحت برضو. الفايدة ان انا طبعا مش هحتاج ان انا اودي التريد دي، او ان انا افضل كل شوية اشغل امشي التريد، وهكون فايق بس للكاركتر الهانتر ان انا اعمل اتاك بيها لو سيف نزلت، او بلاير لعيبة يعني سيف جات عليا، ان انا فوق ان انا اعمل اتاك فيهم. فانا هروح عند التلات نقط دول زي ما قلنا، واختار ووك سكريبت زي ما اخترنا، وبعد كده اعمل سيف، بعد كده ستارت بس، واسيب التريد تشتغل لوحدها. هلاقي ان هي بتمشي لوحدها، حتى لو انا حاولت ان انا اوديها مكان تاني مش بترضى، هي بتمشي على السكريبت اللي انت كنت ماشي عليه قبل كده. كده انا وصلت الاتنين كاركتر التريد والهانتر بتاعي للتاون. بعد كده هروح في الكاركتر التريد عند التريدر ده واقول له سيل. هاجي هنا ازاي ان احنا نعمل البج بقى، دي انا هعرفها دلوقتي. طبعا طالما انت معاك اتنين كاركتر هانتر، يعني وكمان كاركتر هانتر زيادة مع الكاركتر ده اللي هو انجينير ده، لو في كمان كاركتر ممكن ان انت تعمل 3 باج، اللي هو 3 ريورد، تاخد 3 مرات بنفس التريت الواحدة. حتى لو انت معاك سواء 2 هانتر او 1 هانتر. لكن لو انت معاك 3 هانتر ما ينفعش ان انت تعمل 3، فلازم تعمل 2 باج بس، او 2 ريورد بس. لكن التلاتة ريورد تنفع مع 2 هانتر بس. 2 هانتر يعني مش 1 2، لا 2 هانتر يعني في 2 في البارتي معاك، يعني البارتي كله 3. تمام. فانا هروح بالتريد ازاي ان احنا نعمل باك على 3. هنروح نفتح اول صفحة رقم 1 دي، نقلب لغاية رقم 2، نعمل سيل اول، نعمل يس لغاية، هنبيع لغاية اخر صفحة دي لغاية هنا، ونعمل كنسل. ابيع كمان واحدة، يس كنسل. بس هنا بقت 2 عادي مش مشكلة. بعد كده هعمل ريستارت. دلوقتي انا قفلت وفتحت تاني، هروح عند الاي افتح الانفنتوري بتاعي، هلاقي ان انا جالي 15 ارينا كوين، 35 كي كوين. فاروح اديله بدي تاني، واروح عند الصفحة رقم 2، الصفحة رقم 3 بقى ابيع رقم 3 و4، صفحة رقم 3 وصفحة رقم 4، اعمل سيل اول، وابعت الايكون دي بعيد كده علشان اشوف الايتمز. هنا انا بعت 2، هروح اعمل ريستارت تاني. كده نكون خلصنا التريد بتاعنا. لو الناس اللي بتسأل هل لازم اطلع من سمر كاند لأليكس، طبعا لازم لو انت عايز تعمل 2 اكس ريورد او 3 اكس ريورد. لكن ممكن ان انت تطلع تريد قسطنطينبول او قسطنطينية، ممكن تطلع منها تروح للمركب دي، تسافر برضه لأليكس وتيجي تسلم هنا، ولكن مش هيجيلك 2 اكس ولا 3 اكس، هيجيلك ريورد واحد بس. في النهاية لو عجبكم الفيديو يا ريت لايك وسبسكرايب للقناة لو عجبكم الفيديو، ولو في أي سؤال ممكن تكتبه في الكومنتات وأنا هرد عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.